Ça y est, بدأ le live, non? عسلامة مرحبا بكم الناس الكل. دونك vous êtes dans un webinaire اللي باش يكون على الباج دو لانيتي الوكالة الوطنية للتشغيل والعمل المستقل. الويبينار هذايا يندرج في ضمن سلسلة الويبينار لي لايف اللي بداو ابارتيغ دو كونفينمون واللي نحاولوا ان نقدموا فيهم des informations pour nos clients, nos chercheurs d'emploi اللي يتبعوا فينا على الفيسبوك وعلى les différents réseaux sociaux. دونك اليوم كما شفتوا انتم مع البوبليكاسيون اللي موجوده sur notre page التيم نتاعنا باش يكون choisir un métier du digital dans le digital, comment et pourquoi. Et on aura notre invité donc سي قيس بن سدرين. مرحبا بك احلام. عسلامة toute l'équipe Aniti ou عسلامة tous les fans de l'Aniti. تبارك الله je suis en train de voir توا فما 102 personnes connectées live وقاعدة تطلع. Donc c'est excellent. Inch'Allah partagez أكثر اللايف خلي هالسويعة من زمان باش بارتاجيو وتبروفيتي العباد الكل إن شاء الله. Effectivement, Kais, donc le thème d'aujourd'hui, c'est un thème qui est très accrochant. Il est vraiment, c'est un thème en vogue. Donc, أول ما نبدأ باش نبدأ أنا نقدم روحي. Donc, أنا je suis أحلام عون الله, psychologue et conseillère en orientation à l'ANITI. Je suis également formatrice en matière d'orientation professionnelle, en matière d'accompagnement de jeunes dans la recherche d'emploi, en matière de techniques de recherche d'emploi et de soft skills. Et notre invité, donc, si Qaïs, تفضل قدم روحك. Alors, Qaïs Ben Sedrine, je suis gérant fondateur d'une agence digitale qui موجودة على 4 بلدان في 4 بلدان donc تونس الجزائر كوت ديفوار والسنغال اسمها ويزاي. دونك احنا نخدم في الديجيتال من 2006 وفي نفس الوقت انا فورماتور في الماركتينغ ديجيتال على ستركتور دو فورماسيون اسمها ديجيتال يونيفرسيتي. دونك بحكم اللي نخدم في الديجيتال لي 16 سنه عندي شويه اكسبيريونس في الديجيتال. كل شويه على خاطر نحكيو من بعد اللي في الديجيتال غيلمون ما فماش اكسبيريونس، فما عيشه نعيشوها كل يوم ونتعلموا كل يوم وكل ما نفيقوا كل شيء يتبدل. دونك عندي اكسبيريونس صغيره خدمت مع بوكو دو مارك تونيزيان وانترناسيونال بور لور بريزونس على الديجيتال دي ليس دانون كوكا جيون اوريدو تونيزي تيليكوم تيجيري بانك وي بانك. عملنا معناتها اكسبيريونس تبارك الله باهيه سكي في كو عندنا فكره صغيره على الديجيتال وعندنا فكره كبيره على اليوتيليزاتور التونسي. وذاك علاش معناتها نحكي اكثر على اليوتيليزاتور التونسي على خاطر تشوفوا من بعد بالوقت اللي اهم حاجه في الديجيتال سي الكاباسيتي نتاعنا باش نعرفوا الاخر باش نعرفوا التونسي كيفاش يسي كومبورت باش نعرفوا اليوتيليزاتور كيفاش يستعمل الانترنت شنو يحب شنو ما يحبش. دونك سي le plus important في الديجيتال سي l'état d'esprit نتاع اليوزر سنتريك. يعني لازم اليوتيليزاتور ولا الكليون يكون اهم حاجه في الريفليكسيون نتاعك قبل شريكتك قبل البرودوي نتاعك. فوالا هذه ببخي الفكره على شنو عملت وشنو نعمل. اوكي يعطيك الصحه قيس. ونعاود نشكرك اللي انت قبلت انك باش تكون معنا دون سو ويبينار. دونك باش نقدم لكم شنو المراحل اللي باش نتعداو بها في الويبينار هذايا. يتكون من دو زيتاب كبار. دونك في المرحله الاولى انا باش نقدم لكم سي كوا لو بروجي بروفيسيونيل المشروع المهني والا الاختيار المهني. وهوني جو فو بيان بريسيزي اون نيونس اللي كي نحكيو مشروع مهني راهو ما نحكيوش كرياسيون دونتربريز، رانا ما نحكيوش على بعض المشاريع، راهو نحكيو على الخدمه اللي انا نحب نخدمها. انا كيسكو جو فو اكزيرسي اون طون كو ميتي. و دونك باش نشوفوا شنو لي زيتاب اللي يتعدى بها كيلكو سوا لا بيرسون اللي موجود معناها اون سيتوياسيون دورينتاسيون بروفيسيونيل. شنو لي زيتاب اللي يتعدى بها باش يخلق انه يعمل إلابوراسيون دو سون شوا بروفيسيونيل. وباش نعرفوا من بعديك كيفاش واحد اذا كان ما عندوش معناها عنده اون اكسبيريونس ويحب يبدل دونك كومون سو في لا ريكونفيرسيون وعلاش elle se fait. Et dans un deuxième temps donc on aura largement le temps باش يكون consacré القيس باش هو يحكي لنا على لي ميتي دو ديجيتال باش يحكي لنا كومون شنو لو بروفيل دي et les compétences nécessaires pour s'orienter vers le digital, شنو les opportunités اللي موجودين aujourd'hui sur le marché de l'emploi etc.
Donc, أنا معناها sous réserve هكايا باش نقول لكم اللي قايس il vous cache une surprise à la fin de ce webinaire. Donc, soyez au rendez-vous avec nous حتى للآخر. به البارتي الاولانيه كما قلت لكم انه باش نعرفوا شنو هي المراحل اللي يتعدى بها الشخص باش يعرف كيفاش الخدمه اللي هو يحب يخدمها. فما 4 مراحل مهمين. اول مرحله انه واللي هي حاجه معناها اون ايفيدونس انا جو فوا اني ما نجمش نخدم خدمه وانا ما نعرفش شنو نحب، انا ما نعرفش شنو لي كومبيتونس نيسيسير بور ليكزيرسي، انا ما نعرفش روحي اكزاكتومون. دونك المرحله الاولى تتمحور حول معرفه ذاتي، حول معرفه كيل سون مي كومبيتونس، كيل سون مي انتيري بروفيسيونيل، شنو نحب شنو ما نحبش، شنو لي فالور والقيم اللي انا نفركس عليهم في الخدمه هذيك، كيسكو جو فو ابورتي او بيرسون اللي باش نخدم لهم الخدمه هذيك. هذه معناها البارتي الاولى في المرحله الاولى. من ناحيه اخرى زاد يلزمني نتعرف على المهن اللي موجوده سوق لو مارشي، يلزمني نعرف شنو موجود في سوق الشغل. انا حتى ولو كان نعرف روحي ما نجمش كما نقولوا بمثل التونسي داهم على جبل بقدومه. دونك سي با ايفيدون، يلزمني نعرف هالمارشي شنو فيه، شنو من شنو متكون، شنو نوعيه لي سيكتور اللي موجودين، كيسكو لي زومبلويور شيرش اكسيتيرا. Une fois كونت معرفة ضافية على les 2 points هذوما نتعداو باش يكون فما donc une sorte de mariage في l'étape الثانية entre ces 2 points. donc يلزمني أنا عندي معرفة على ذاتي وعندي دي ميتي، شنو ما لي ميتي ينجموا يتمشيو معايا. C'est pas tous les métiers que j'aime, c'est pas tous les métiers qu'il est évident que je peux les exercer. هنا في المرحله هذه نخدموا برشا معناها على ليارشيزاسيون تاع لي شوا نتاعي. انا سور كيل باز معناها جو في فير مي شوا. وفي اخر المرحله هذه نخلطوا انه لو شيرشور دومبلوا والا لا بيرسون كي اون سيتواسيون دورينتاسيون تكون عندها 2 à 3 شوا ماكسيموم دو ميتيي اللي تحب تعملهم. وهنا باش يكونوا لي شوا هذوما سو فورم ديبوتيز معناها فرضيات، على خاطر في المرحله الثالثه انا جو في فيريفي لي شوا هذوما بيان سور باش يكونوا مرتبين حسب افضل ميتي عندي وانا ماشي. دونك اول واحده هي احسن واحده، الثانيه اللي اقل منها اي انسي دو سويت. اون فوا باش نتعداو للمرحله الثالثه دونك لهنا اون فا فيريفي. اش معناها اون فا فيريفي؟ انا جي شوازي ان ميتي اكس وقلت هذا اللي يتماشى مع مؤهلاتي، اللي يتماشى مع لي فالور نتاعي اكسيتيرا. جو في aller sur le terrain pour vérifier est-ce que réellement ce métier en pratique de façon opérationnelle هو بالحق يتماشى معايا. دونك نجم نتصل بدي زومبلويور، نجم نعمل دي زانكيت، نجم ندخل نتفرج في دي فيديو، نجم نعمل دي بتي ستاج دون دي زونتربريز بور فيريفي، نجم نسال الريزو نتاعي اذا كان فما ناس تخدم دون لو سيكتور اي دون لو دومين pour avoir plus d'informations. وهوني je vais vous donner un exemple. مثلا شخص يقول لك انا je veux travailler dans le domaine du commercial. وقت اللي يهبط sur les terrains ويعمل لانكيت نتاعو ويمشي يشوف يلقى انه ce commercial il est obligé de faire des déplacements. ينجم يهبط من تونس لبنقردان يتنقل كيما غدوه لصفاقس على خاطر il doit faire le marketing نتاع لو برودوي نتاعو. lorsque le chercheur يرجع لنا ولا la personne qui est en train de s'orienter يرجع لنا يقول tiens انا لهنا راني جو ام با سو ميتيي، ما كنتش في بالي اللي فما ليكزيجونس نتاع الديبلاسمون، جو في با لو شوازير. ولهنا سي اون ايبوتيز اللي نجموا نحيوها ونتعداو للشوا الثاني pour le vérifier de la même façon. Mais si le premier choix il est validé, donc on passe à la 4e étape, où c'est une étape de concrétisation de mon choix professionnel. Ça y est, je vais valider le choix على اساس الفيريفيكاسيون اللي عملتها في المحيط العمل وشفتها معناها جي اوبسيرفي كومون سا سباس، ونبدا هوني نعمل مخطط اعمال كيفاش باش نحقق المشروع وكيفاش باش ننجزه. اذا كان انا مازلت ما قريتش ومازلت ما عملتش لا فورماسيون، جي با باسي بار دي زيتود اكاديميك، دونك لهنا باش يكون في البروجي نتاعي اني جو دوا فير دي زيتود في سبيسياليتي معينه، اني جو دوا افوار ان ديبلوم اكسيتيرا. مي اذا كان انا ديجا جي لو ميتيي والا جو سوي تري بروش دو ميتيي كو جو فو اكزرسي، لهنا تنجم تكون اون كورت فورماسيون اللي تخول لي اني ندخل سور لو مارشي دو لومبلوا، كيما ينجم يكون معناها فما
كيفاش نقولوا فما la courte formation ou bien je vais déterminer انهي la démarche de recherche d'emploi que je vais adopter كيفاش باش نتصل باللي employeurs كيفاش باش نعمل CV كيفاش باش نعمل mon entretien شنو هما لي ديفيكولتي معناها ابريفوار واللي نجموا يعترفوني وانا قاعد نحقق في المشروع المهني نتاعي دونك هذوما هما لي 4 ايتاب الكبار اللي نتعداو بهم باش نعملوا المشروع المهني لهنا juste نطلب من المتابعين نتاعنا واللي نعاود نرحب بهم une autre fois s'ils ont des questions ou bien des commentaires ils ont la possibilité donc باش يتفاعلوا معنا à travers notre page Facebook ويحطوا لي كومنتير نتاعهم واحنا معناها au fur et à mesure on peut répondre les questions نتاعهم. لو بوين ثاني اللي باش نتعدلوا هو اذا كان انا عندي معناها une formation يا اما جو سوي ديبلومي والا عملت تكوين مهني عندي سي ا بي بي تي بي او بيان بي تي اس وقعدت مده طويله ما خدمتش وهوني في تونس توا اكطويلمون قاعدين نحكيو برشا على طالب الشغل اللي طالت بطالتهم والا في الكا الثاني ينجم يكونوا فما دي شيرشور بلوتو دي بيرسون كي سون اكسبيريمونتي وخدموا لفتره معينه في مؤسسات ولسبب او لاخر يلقاو رواحهم ils sont de nouveau sur le marché de l'emploi اما يلقاو مارشي دو امبلوا تغير برشا على اللي هما خلاوه عليه في السنين التالي قبل وكي كانوا يفركسوا على خدمه دونك لهنا تولي يتبادر لذهنهم انهم يخموا في اعاده الاختيار المهني سي بلو لو ميتيي كي مو كونفيان سي بلو لا فورماسيون اللي تعديت بها هي اللي مازالت مطلوبه اكطويلمون سور لو مارشي ويحاولوا العباد لهنا ان يقول لك اعطيني انا شنو نجم نخدم دو نوفو شنو اللي ماشي اكطويلمون شنو هي الميتي اللي نجم يتوافق معايا ولهنا نحكيو على الريكونفيرسيون بروفيسيونيل اللي هي كما شفنا نحن توا مثلا فما برشا ناس كي سو تروف دون سيت سيتوياسيون وسويت للكونفينمون نسمعوا اللي برشا يحكيو فما un nombre très important تاع عباد اللي aux alentours de 300,000 personnes في تونس qui ont perdu leur emploi suite le Covid-19 donc الناس هذوما فيهم اللي عنده une expérience كبيره وخاصه اللي عندهم expérience كبيره نتاع 15 ans 20 ans 10 ans ويلقى روحه sur un marché d'emploi اللي يتبدل complètement donc ماهوش باش يفهم comment il va s'insérer sur ce marché donc لهنا احنا vraiment c'est le corps نتاع الويبينار هذايا باش نحكيو على un exemple concret comment se convertir ولا aller ولا choisir les métiers du digital معناها pour trouver une solution pour s'insérer sur le marché de l'emploi وهوني donc قيس بالاكسبرتيز نتاعو il va donc nous aider nous informer donc à avoir assez d'informations pour comprendre comment accéder au monde du digital. Donc, Qaïs, la première question اللي نبدا بها انا ونسالك عليها شنو هما les métiers du digital qu'est-ce qu'on trouve actuellement sur le marché tunisien qu'est-ce qu'on trouve et dans le monde شفما زاد شنو هما les métiers اللي موجودين وبرشا يعطيك الصحة حليم على البريزونطاسيون تاعك سي تري انتريسون الوغ شوف فما برشا حاجات باش نحكي عليهم فيهم اش معناتها ميتي دو ديجيتال ساعه فو ديفينير اش معناتها ميتي دو ديجيتال خاطر اي واحد تو يجي يتكلم يقول ديجيتال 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 سا فو كوا اش معناتها وشنو هما لي ميتي هذوما وين موجودين تابعين كل برانش وشنو لازمني نقرا وشنو الدبلوم اللي لازمني وشنو الكورسوس يونيفرسيتير ولا اكاديميك افير باش نجم نخدم في الديجيتال وعلاش نخدم في الديجيتال دونك فما برشا سؤالات باش نبدا بشويه باش نفصل لكم حاجه تحفونا ياسر اللي هي اي واحد اليوم اي واحد ونعاود نقولها اي واحد ونتحمس وليتي فيها ينجم يخدم في الديجيتال وباش نزيدكم معلومه اخرى انا توا 16 سنه نخدم جاتني الفرصه باش شفت مئات ومئات لي كونديدا اللي حبوا يخدموا في الشركات نتاعنا ولا في الجروب نتاعنا فنقول لكم صدقوني من غير مبالغه ما فماش نهار دخلت كولابوراتور ولا شخص يخدم في الشركه نتاعنا وشفت الدبلوم نتاعو يعني شفت بروف من الدبلوم ولا تلهيت بالدبلوم باش نكون اونيت وسانسير معاك اش معناتها اليوم راهو باش تخدم في الديجيتال اول حاجه هي مايند سيت يعني عقليه عندك كومبورتمون لازم تكون كوريو
لازم تكون انسان عطشان للسافوار، ولازم تكون انسان ما تخافش من الشونجمون. ما تخافش تقوم الصباح من غدوه تلقى روحك لازم تتعلم حاجه جديده. اش معناتها؟ معناتها راهو اليوم لي فورماسيون تاع ديجيتال باش يعلموك تقبل تتعلم كل يوم. سي ابروندر ابروندر تو لي جور. هذا هو الديجيتال. يعني في الاخر الميساج نحب نوصله لكم ونوصله للعباد الكل اللي تفرج فينا، اللي كيلكو سوا الدبلوم تاعك ولا الباك جراوند نتاعك راك تنجم تخدم في الديجيتال. والديجيتال ماهيش كان الكوميونيكاسيون والماركتينغ. الديجيتال اليوم يهم كل شيء. وفما اليوم راهو الكوفيد والبيريود تاع الكونفينمون اللي تعدينا فيها هي تنجم تكون نجم نقولوا من ان انغل دو فيو هي كارثه، اوني داكور. مي راهو من ان اوتر بوين دو فيو هي اوبورتونيتي كبيره كبيره ياسر دومبلوا. علاش؟ باش نفسر علاش. اليوم اول حاجه شفتوها، شفتوا الاي كوميرس قداش طلع في تونس. يعني اليوم جو بونس كو اليوم الديماراج الصحيح نتاع الاي كوميرس جي في البيريود تاع الكونفينمون. اش معناتها؟ معناتها اليوم عندك برشا شركات كانت عندها ان موديل ايكونوميك كلاسيك مبني على البوتيك اللي تبيع فيها الحوايج ولا البوتيك اللي تبيع فيها الماكله، جات في جمعه ولا جمعتين فهمت اللي الموديل هذايا مخطر وحده، لازم ندخل ديجيتال. دونك فما برشا شركات لانسيو الاي كوميرس. كي برشا شركات لانسيو الاي كوميرس معناتها فما بزوان تاع الميتي هذايا، بزوان تاع الديجيتال اللي لاهي بالاي كوميرس ولا اللي كونيكتي للاي كوميرس. دونك هذه اوبورتونيتي كبيره البرشا عباد باش تدخل تخدم في الاي كوميرس. نحكيو شويه على لي ميتي كي توش للاي كوميرس. اليوم الشركات الكل حتى ولو ما عنديش اي كوميرس شلقت وفهمت اللي لا كومبوزون ديجيتال، لا ديجيتاليزاسيون، لا ترانسفورماسيون ديجيتال ماهيش اوبسيون، ماهيش مود، ماهيش حاجه فون باش نعملوها باش نوليو اللي احنا موديرن. لا، سي اون كيسيون دو سيرفي، مساله حياه او موت نتاع شركه. دونك صار الشركات الكل قامت صفحت قالت هيا لازمني انا عبيد في الديجيتال، لازمني عبيد تفهم هالسوشيال ميديا وتفهم هالترافيك مانجمنت وتفهم السيت ويب والكونتنت كرييشن والماركتينغ دانفلونس وكذا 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 باش نجم انا نعيش غدوه. خاطر العباد ولات دو بلوس ان بلوس كونيكتي، ومع الكوفيد شفنا مع الكونفينمون شفنا اللي كل شيء تعدى بانترنت. راهو في البيريود تاع الكونفينمون يعني اكسبلوزيون تاع الترافيك في تونس، اكسبلوزيون تاع لاشا اون ليني، اكسبلوزيون تاع ليفريزون ا دوميسيل، حاجه خياليه. دونك وراتنا البوتنسيال تاع الديجيتال دون لابسوليو، مش يونيكمون في الكوميونيكاسيون. انا الميتي نتاعي وخدمتي في الكوميونيكاسيون، مي قاعد نشوف في كليوناتنا اللي هما في لي سيكتور ايكونوميك الكل، بانكير، افياسيون، concessionnaire automobile, agroalimentaire, كلهم ils sont dans une problématique de digitalisation. Donc, allez, je travaille dans le digital. Hello, allez, je travaille dans le digital. Travailler dans le digital, على خاطر c'est une question de survie اللي كم توما. تحب تخدم غدوه، اي نقولوها، تحب تخدم غدوه لازمك تكون ديجيتال. الانسان ديجيتال بطبعه. اليوم سي هذايا معناتها هذايا الانسان ديجيتال بطبعه. هذايا لا نوفيل ديفيز لازم نفهموها. وراهو كيلكو بار اللي عنده دبلوم في التاريخ والجغرافيا، واللي عنده دبلوم في الفي وكونكورونسيال ودبلوم في الديجيتال، الكلكم ديجيتال من غير ما تشعروا. خاطر النمط نتاع العيش نتاعنا اليوم نوزامبوز لو فات اللي ديما انت على التليفون نتاعك فما اتيتود نسميوها اليوم عند اليوتيزاتور اسمها تشيك اتيتود. تشيك اتيتود هي العبد اللي يمشي ونهار كله يتشيك، نهار كله على تليفونه. هذه ديجيتال، الانسان ديجيتال بطبعه. دونك كيلكو بار الكلنا ديجيتال، الكلنا في الديجيتال والكلنا اون براتيك لو ديجيتال، سوف كو انكونسيامون ولا كونسيامون، والا نستعملوا فيه بصفه بروفيسيونيل ولا مش بروفيسيونيل. دونك travailler dans le digital اول حاجه c'est une question de survie. غدوه حتى الطبيب، انا اليوم j'ai la chance de travailler avec un cabinet, avec un médecin, un cabinet في 3 médecins des ophtalmos اللي ils ont une problématique de digitalisation, de création de contenu. تصوروا معناتها طبيب اليوم ولا لازم يخرج على لي ريزو سوسيو ويعمل فيديو ويعمل création de contenu باش يحكي مع العباد ويكون beaucoup plus proche باش العباد تجيه من بعد الكونسولت. En même temps pour conseiller les gens, leur donner des conseils pour
améliorer leur quotidien. Donc, FMO et le digital, il touche tous les secteurs de l'économie tunisienne, mondiale, terrestre, planétaire, Mars, Jupiter. Donc, le digital, c'est une question au quotidien, ce n'est plus un choix. Donc, travailler dans le digital, c'est pour vous votre présent et votre avenir. Donc, pour le cas, il a travailler dans le digital. وش معناتها travailler dans le digital? Ça veut dire quoi? شنو هو الميتي اللي باش نخدمه؟ شنو هو السبيسياليزاسيون اللي حاجتي بها؟ شنو هو الفورماسيون اللي نعملها؟ دبلومي يقبل ولا ما يقبلش؟ دبلومي يسمح لي باش نخدم في الديجيتال ولا ما يسمحليش؟ انا قاري عربيه، انا باك ليتيرير، انا باك مات، انا كذا. دونك هذوما سؤالات نسالوهم لرواحنا باش نعرفوا اسكو باش نخدموا في الديجيتال ولا لا. لا، مش هذا السؤال. السؤال هو بارابور للدبلوم تاعي ولي كومبيتونس نتاعي اللي قريتهم واللي ما قريتهمش. ردوا بالكم، راه فما انا عندي دي زيكزامبل في الشركه نتاعنا نتاع عباد عمرها ما خدمت في الديجيتال وما عندهاش الباك. هنمشي معكم بعيد، ما عندهاش الباك ومانيش نحكي لكم على السالير اللي تخلص فيه، اما نحكي لكم اللي سون بكالوريا سون دبلوم يونيفرسيتير سوف كو لو مايند سيت العقليه والديجيتال في بدنه في دمه. غرام، حكايه غرام، حكايه كيوريوزيتي وبوتيتر ان دون زاد موهبه اكتشفها في روحه السيد هذايا وخلط. فهمت؟ دونك ندخلوا توا بوركوا ترافاي دون الديجيتال. قلنا اللي سي كيسيون دو سورفي. توا شنو هما لي ميتي دو ديجيتال؟ راهو لي ميتي دو ديجيتال اليوم انا باش نحكي لكم على دي ميتي مربوطين بالكومونيكاسيون ديجيتال، بالماركتينغ ديجيتال، اللي هما لي بلو زيفوكاتور واللي هما ساهلين باش نفهموهم واللي هما واضحين واللي فيهم دي زوبورتونيتي ايميديات. مي راهو نقول لكم حاجه، راهو كي تقول ميدسان اليوم راهو سي ان ترافاي دون لو ديجيتال، على خاطر الميدسان هذاك غدوه باش تمشي له باش il va saisir des informations عليك على السي ار ام نتاعو، ومن بعد باش يعمل لك ان سويفي اون ليني، ومن بعد بوتونسيلمون باش يعمل لك كونسلتاسيون على زوم ولا اون ليني بلو تار، وغدوه ينجم يعمل لك فيديو كرياسيون دو كونتوني على الشين يوتيوب نتاعو ويحكي معاك ويعمل لك كونساي باش انت تقول هالميدسان هذا يفهم يميتريز الميتي نتاعو. دونك جو لو في كونفيونس باش نمشي له. دونك اسكو ان ميدسان سي ان ميتي دون لو ديجيتال؟ وي. دونك اليوم تو لي ميتي سون دون لو ديجيتال. انا نسال سؤال لليكيب الممتازه نتاع الميتي اللي جايو لا شانس باش عملت معاهم فورماسيون وكانت اكسبيريونس تحفوني ياسر. دونك نوجه لهم ديجا تحيه خاطر يخدموا في خدمه تبارك الله عليهم، يعني ديفوي للعباد اللي تحب تخدم والعباد اللي تخدم. باش نسالهم اسكو قبل تخدموا في الديجيتال وتوا تخدموا في الديجيتال ولا لا؟ انا باش نجاوب في بلاصتهم. كنت باش اليوم تخدموا في الديجيتال، انتم شنو قاعدين تعملوا؟ تعملوا في لي ويبينير وتعملوا في لي بوست على السوشيال ميديا vous créez du contenu, vous êtes dans le digital. Donc votre métier, que vous soyez conseiller à l'emploi ou تخدموا في les BT ou autre, vous êtes dans le digital. هكا ولي؟ دونك هذايا ميساج للعباد اللي تفرج فينا باش نقول لهم اللي اي ميتي اليوم حتى ماغازيني غدوه. واليوم انا عندي لا شانس كيف ديما نحكي لكم دي كا كونكري نتاع شركات. فما شركه تبيع ماتيريال انفورماتيك اللي ليه بستوك ماغازيني سوا ديزون ليه بستوك، اليوم عنده بروبليماتيك باش يربط الستوك نتاعو بالسيت اي كوميرس. دونك باش يولي يخدم في الديجيتال على خاطر باش يولي انتريسي بالاي كوميرس، باش يولي انتريسي بالجيستيون دو ستوك واللينكينغ مع السيت اي كوميرس. دونك خدمته جيستيونير دو ستوك ولا ماغازيني سي ميتي دون لو ديجيتال. دونك اليوم ما تخافوش بارابور aux opportunités في الديجيتال، راهو اي ميتي اليوم سي ميتي دون لو ديجيتال. باش نبدا لكم نحكي لكم بلوز او موان على هكا نظره صغيره على باش نسمي لكم بليزيور ميتي، ومن بعد باش نبدا نحكي على بالميتي ونحكي اش معناتها الميتي هذايا وشنو هو لي زوبورتونيتي اللي موجودين في تونس ولا في الخارج. ونقول في الخارج علاش؟ انا نعرف برشا بوكو جون يحبوا يخرجوا للخارج. انا في فكرتي وما فاسون دو فوار لي شوز جو بونس كو لانيتي زاده الفكره سي كو لي جون ديبلومي نون ديبلومي يلقاو خدمه في تونس
خدمه في تونس مع البرة، خدمه البرة المهم يخدموا. علاش يخدموا؟ باش يحققوا معناتها باش يحققوا لي زوبجيكتيف نتاعهم دو في، ويتمتعوا باللي لازم يتمتعوا به، ويعطيو سانس لور في. دونك اليوم فما دي ميتيي اللي بوتونسيلمون ماهمش موجودين في تونس، ما فماش بزوان على خاطر لو مارشي اللي با اسي ماتور، يعني ماهوش حاضر، مي فما بزوان كبير ان انترناسيونال. باش نعطي ان اوتر اكزومبل. انا عندي ان دو مي سالاري خرج من الشركه ومشى يخدم مع شركه سعوديه من تونس، انا نفرح له، يخدم في الديجيتال. دونك لو ديجيتال بيرمي دو ترافايي ا ديستانس. باهي باش نعمل هكا رابيدمون نحكي على باش نقول لكم لي سيني نتاع كيلكو ميتي. جي با لا بريتونسيون، ما عنديش ما نجمش نسمح نروح باش نقول هذم لي ميتي نتاع الديجيتال الكل. انا عملت سيليكسيون منهم، فيهم اللي موجود في تونس وفيه بزوان كبير تاع خدمه، وفما لي حاجات اللي جايين في الافنير، وفما شركات كبار باش يستحقوهم في القريب العاجل. اكثر واحد معروف اليوم هو لو كوميونيتي مانجر. لو كوميونيتي مانجر ولات حاجه يعني انا نتذكر 2008 بدينا نعمل في الكوميونيتي مانجمنت مع اون غروند مارك دو بواسون تونسيه، بواسون غازوز. بدينا وقتها نعمل في كوميونيتي مانجمنت، و 2008 قلنا اللي سي ميتي دافنير، على خاطر لي مارك اليوم عندهم ان بوزوان كبير باش يحكيوا مع لي كليون نتاعهم ولا لي زوتيليزاتور نتاعهم او كوتيديان، كل يوم يحكي معاه. قبل كانت لا مارك تحكي مع لي زوتيليزاتور نتاعها كي تعمل كومباني في التلفزه، كي تعمل افيشاج اوربان. اليوم كل يوم نحكيوا مع لي زوتيليزاتور، كل ما تعمل بوست على فيسبوك ولا انستغرام ولا تيك توك ولا سناب شات ولا لينكدين، tu prends la parole وتحكي مع لي زوتيليزاتور نتاعك. كل ما تجاوب على كومنتير تحكي، كل ما تجاوب على ماسنجر تحكي. دونك فما بوزوان كبير نتاع عباد باش تاخذ لا بارول، باش تتكلم باسم الشركات هذه، باسم لي مارك هذوما. دونك الكوميونيتي مانجمنت، باش نعاود هكا نبريزونتي شويه اش معناتها كوميونيتي مانجر. الكوميونيتي مانجر هو الشخص اللي ينجم يعرف لا مارك اللي يتكلم عليها بالكدا بالكدا، الا ميتريز متمكن منها بالكدا، باش ينجم يحكي بها ويحكي عليها ويحكي بها مع لي زوتيليزاتور نتاعها. راهو لو كوميونيتي مانجر ماهوش الموديراتور اللي يعمل يجاوب على لي كومونتير. الكوميونيتي مانجر راهو سي سولوي كي كري دو كونتوني، يعني يعرف شنو لا مارك وفاهمها بالكدا ومتمكن منها، هذه حاجه مهمه ياسر، ويعرف كيفاش يتكلم باسمها. راهو مش كيف من كوميونيتي مانجر فما اللي يتكلم بالدارجه، فما يتكلم بالانجلي، فما اللي يتكلم كانه اصحاب مع لي زوتيليزاتور، فما اللي يتكلم كانه هو كوتش. دونك كل كوميونيتي مانجر لازم ياخذ ليدونتيتي وياخذ لا بيرسوناليتي، ce qu'on appelle la personnalité de la marque ولا دي ان نتاعها باش يتكلم على لي زوتيليزاتور. دونك هذا الكوميونيتي مانجر عنده بالطبيعه دي كومبيتونس لازمين اللي هما لا كاباسيتي نتاعو ا اكريغ بالكدا، سواء بالعربي بالدارجه ولا بالفرنسي، ولا نحل قوس على حكايه الفرنسي. باهي الكمال لله، فما اللي يقوي في العربيه، فما اللي يقوي في الفرنسي، فما اللي يقوي في الانجلي، فما اللي يقوي في الثلاثه، وفما اللي يقوي في الايطاليان وضعيف برشا في الفرنسي ويقوي في العربي. في الكوميونيتي مانجمنت فما بلاصه للعباد الكل، فما بلاصه للعباد الكل. il faut juste trouver la bonne place. فما شركات، فما دي مارك لازمك تحكي بالفرنسي، فما دي مارك لازم تحكي بالدارجه، فما دي مارك لازم تحكي بالعربي وبالفرنسي وبالدارجه. دونك هنا اذا كان عندك quelques difficultés en français ماهيش مشكل، ماهيش مشكل. بالطبيعه لي زوبورتونيتي باش ينقصوا شويه، مي ماهيش مشكل اون سوا. دونك تنجم تقدم فيه الميتي هذايا، وتحاول تشوف شركات مستحقه دي كوميونيتي مانجر يحكيو بالعربي وبالدارجه وموجود. يعني راهو ما تنجمش تكتب بالفرنسي بالكدا، ما يسمح لك تخدم كوميونيتي مانجر ماهيش مشكل. المهم تفهم، المهم تفهم وتنجم تجاوب. دونك كوميونيتي مانجر هذايا سي ان بوست مطلوب بصفه رهيبه في تونس. نحكيو في اخر الويبينار معناتها اكثر ديتاي. سا ميتي اللي ما نحبش نفجعكم، مي راهو قاعد يتبدل، وبوتونسيلمون نعاود نقول لك كما قلت انا في 2008 قلت راهو لو كوميونيتي مانجمنت، كوميونيتي مانجر سي ان ميتي دافنيغ.
on a été في تونس la première agence qui a créé ce poste 2008 يعني مازالوا ما فماش لي باج فان ومازالوا فما 400,000 تونسي على فيسبوك. بعد 2011 ولينا اكس مليون ولينا 4 مليون في لحظه معناتها. الميتي هذا راهو il va disparaître باش يتبدل باش يتفكك باش يولي ان اوتر باش يولي ميتي هيبريد عنده اسم اخر والكوميونيتي مانجر باش يولي عنده ميتي معناتها عنده اون فونكسيون اخرى. مي اليوم في تونس عندنا 5 سنين قدامنا فيهم بزوان تاع ريكروتمون دو كوميونيتي مانجر كبير ياسر. وان ميساج للعباد اللي عندها دي كومبيتونس غرافيك اللي عندها في يديها كومبيتونس غرافيك. اذا كان عندك دي كومبيتونس غرافيك راهو عندك بوتنسيال كبير باش تنجم تكون كوميونيتي مانجر قوي ياسر. خاطر اليوم برشا شركات تلوج ان بروفيل هيبريد كوميونيتي مانجر وغرافيست ان ميم طون. دونك سا هذيا العباد اللي عندها دي كومبيتونس غرافيك وتحب تبدل تحب تعمل ريكونفيرسيون راهو اقرب ريكونفيرسيون ليها سي كوميونيتي مانجر وتنجم تكون حاجه تعطي ريزولتا هايل برشا. يعني اليوم نلوجوا احنا في لي كومبيتونس اللي عندها سي دوبل كومبيتونس يعني سي دوبل فونكسيون اللي هي سي ام يعني وغرافيست. فما لو ميتيي دو سكون ابيل سوشيال ميديا مانجر. سوشيال ميديا مانجر يجي فوق الكوميونيتي مانجر سي ان ريسبونسابل سور لي ريزو سوسيو. دونك الميتيي نتاعو دونك نورمالمون لازم عنده اكسبيريونس هذا. دونك سي ان ميتيي ما ينجمش يكون اكسيسيبل اون ريكونفيرسيون. دونك ما ننصحكمش تمشيو فيه. il faut cumuler de l'expérience et il faut toucher plusieurs métiers باش تخلطوا. معناتها لازم تعمل كوميونيتي مانجر وتعمل وعندك فكره على الجرافيزم فونكسيونمون دون اجونس باش تنجم تخلط السوشيال ميديا مانجر. يبداو تحتك دي كوميونيتي مانجر وتجيري لي زانديكاتور دو بيرفورمانس كلي لي كي بي اي وتشوف اسكو لي بوست قاعدين يتعملوا في الوقت اسكو قاعدين نحترموا في الشارت جرافيك دو لا مارك في الادي ان نتاع المارك اسكو نتكلموا بصحيح مع العباد اسكو قاعدين نجاوبوا على العباد الكل اسكو لي زانديكاتور باهيين مش باهيين شنو نجموا نعمل كوم كونتوني اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك سا السوشيال ميديا مانجر سي ان ميتي نقولوا احنا لازم شويه اكسبيريونس. باهي تو باش نحكي لكم على ان ميتي كو نوز افون كريي ومره اخرى نتحمل مسؤوليتي فيها الحكايه ما غير فوس موديستي. احنا نمنوا بحاجه اللي community manager ne rime pas avec modération. Donc احنا خلقنا من 3 سنين تالي un métier اسمه ويب كونسيي. وهذايا هاني نحط عليه بالستيلو الاحمر واللي تحبوا انتم ونتوجه للعباد الكل اللي يسمعوا فيا لي 135 بيرسون لايف وصحابكم وبارتاجي. راهو ريتو اللي نقولوا احنا اونتر بارونتيز يوح اللي يحب يمشي يعمل تيلي كونسيي في كول سنتر هكا ولا يجاوب على التليفون كل يوم اتسيتيرا. الميتي هذاك باش يتبدل وباش يولي 80% سي دو كونساي اون ليني ما عادش بالتليفون. واليوم اوني دودون وفما طلب رهيب مره اخرى كبير ياسر على الويب كونسيي ونحكيو فيه في الاخر. شنو هو ويب كونسيي؟ تقول لي شنو هو ويب كونسيي؟ نقول لك ويب كونسيي اللي جيري سكون ابيل لو سوشيال سيرفيسينغ والا لا ريلاسيون كليون اون لين. والريلاسيون كليون اون لين ولات اليوم اهم حاجه بور لا ريبيتاسيون دون مارك واهم حاجه بور لو كوميرسيال. نقول قايل كيفاش؟ نقول لك سهل برشا. انت علاش تعمل في الباج فيسبوك وانستغرام وتويتر ولينكد ان وسناب شات وتيك توك و علاش؟ باش تكون فيزيبل وتكون عندك نوتوريتي باش العباد تعرفك وتعرف لا مارك نتاعك وتعرف اللي انت تشي بريزون على المارشي وتجاوب على البوزوان نتاع لي كليون نتاعك سواء باش تشري كهرباء باش تشري ياغورتا باش تحل كونت بانكير باش تاخذ اون كارت بانكير جديده باش تاخذ بيي دافيون باش تاكل شاركوتري ولا تشري اسكالوب ولا اللي هو سي كو سيت مارك لا تحب تدخل لك في مخك وتقول لك راني جيكزيست ونبيع البرودوي هذاك هكا ولا باهي. من بعد يجي حاجه مهمه سي لا نوتوريتي مع هي لا ريبيتاسيون دون مارك. شنو العباد تقول عليها؟
شنو العباد تقول عليها فيها دونك لي زافي نتاع العباد لي كومونتير لي ميساج بريفي اتسيتيرا دونك الويب كونسيي شنو هو الميتي نتاعو الويب كونسيي سي ريبوندر à toutes les sollicitations يعني اي طلب يجي من لي ريزو سوسيو ou ailleurs حتى من السيت ويب حتى من الشات اللي موجود على ان سيت اي كوميرس باش يجاوب على لي دوموند دي كليون ولا يجاوب على لي ريكلاماسيون تاعهم. اليوم باش نبسط لكم الباركور كليون معناتها كيفاش العبد يقرر باش يشري. احنا ندرسوه الباركور هذاك نحبوا ندخلوا في مخ الكليون باش نعرفوا وقتاش كيفاش يقرر باش يشري الماركه هذيك. فما فاز الاولى سكون ابيل احنا لو ستيمولي مش احنا هي سي ان باركور كليون اسمه لو زيمود كريي بار جوجل. اول حاجه هي لو ستيمولي معناتها لا مارك اللي تجي للكليون تقول له انا جيكزيست تعمل له افيشاج با تعمل له سبوت راديو وعندها الباج فيسبوك نتاعها تقول له انا راني نبيع في المارك نتاع الياغورت هذيك هذه ستيمولي. بعدها هي فما سكون ابيل لو زيمود لو زيرو مومنت اوف تروث لو مومون زيرو دو فيريتي يصير فيه لا ديسيزيون داشا اللي بازي على شنو لا ماجور بارتي دو طون على تو سكي اكزيست سور انترنت وعلى سكو ديز لي جون شنو يقولوا العباد على الماركه هذيك لي كومونتير لي زافي كون ليس لي 4 étoiles لي 3 étoiles لي 5 étoiles دونك تو سكي فيزيبل اللي ظاهر الكل على انترنت باسم لا مارك العباد تحكي بيه على المارك اللي ها لي بون بلان دو تونيزي اون ا مانجي بور فو on a été arnaqué pour vous, on a testé pour vous, etc. العباد تمشي تصب les demandes نتاعها غادي يصير une recommandation. Donc il y a un pouvoir de recommandation. Pourquoi علاش عبد يريكوموندي يقول بربي اشريو هالماركه هذيك راني انا جاي انا تيستي وصارت لي اكسبيريونس باهيه مش على خاطر البرودوي طياره وبارفي والا ما صاروش مشكل لا على خاطر سوا البرودوي باهي وعجبه وصارت له اكسبيريونس باهيه وان جينيرال العباد اللي صارت لهم اكسبيريونس باهيه عاديه عمرهم ما يحطوا كومنتير بوزيتيف بور لوي حاجه عاديه يكونسوم يمشي على روحه والا صارت له مشكله وتحلت له المشكله وجاوبوه وتبعوه ويلو كونسيي في الاخر حل مشكلته وقتها تولي له اكسبيريونس بوزيتيف. انا جي تيستي سيت مارك صارت لي مشكله صغيره لي سافي خذا وما وعاوني وجاوبوني في الوقت ويعطيهم الصحه بارك الله فيهم جو ريكوموند. دونك ان ويب كونسيي باش يجاوب على العباد باش يحسن في الاي ريبوتاسيون تاع المارك في السمعه نتاعها على الانترنت كي يحسن في السمعه نتاعها العباد باش يحطوا لها دي زافي بوزيتيف باش يحطوا لها 5 ايتوال في عود 2 في عود 3 ولا باش يحطوا 2 ايتوال وبعد الويب كونسيي باش يدخل ويقول له سامحني شنو المشكل حلوا لك مشكلتك وقول لي احكي لي توري لك مشكلتك يردها 5 ايتوال من بعد تحل مشكلتك. دونك الويب كونسيي عنده ان رول على السمعه نتاع الشركه وعنده ان رول كوميرسيال. احنا اليوم عندنا بليزيور باج ناخذ ان كام تاع لي كونسيسيونير اوتوموبيل عندنا بوكو دو دوموند تجي من لي ريزو سوسيو. شكون يخدم لي دوموند هذوما؟ يخدم الويب كونسيي يلمهم ويحكي مع لي كليون بوتونسييل يطلبوا في اسمه ولقب ونمرو تليفون ويعطي للكوميرسيال نتاع الكليون تاعنا نتاع المارك اوتوموبيل باش يكلم الكليون هذاك يبيع له. دونك فما الويب كونسيي سي ان ميتي كلي ولا مهم قد الكوميونتي مانجر. دونك يا جماعه اللي عنده سكون ابيل دو لومباتي رحابه الصدر في طبيعته انسان يقبل الاخر انسان مستانس صحابه يلو كونسولت باش يشكيوا له مستانس في العائله هو نقول وحده لو موديراتور هو اللي ديما راضي يلعب الكل اللي صحابه وقت اللي عنده مشكله هو يحلها لهم صحابه وقت اللي يحبوا مثلا ياخذوا رايه هو اللي عنده دو لومباتي ديما معناتها مقبول من الاخرين وديما عنده رحابه الصدر وساعه البال باش يجاوب باش ياخذ وقته وانسان في طبيعته. راهي حكايه نتاع طبيعه ماهيش حكايه فورماسيون. اذا كنت تحس روحك في الكاتيجوري هذه راك تنجم من غدوه تدخل تخدم ويب كونسيي تخدم في الديجيتال ومن الويب كونسيي تنجم تاخذ حاجه ما اقوى برشا ريسبونسابل سي ار ام وريسبونسابل سوشيال سي ار ام اللي هو ميتي اخر كنا نحكيو عليه. دونك راهو فما بوتنسيال كبير يعني تعود تمشي الكول سنتر باش تخدم تجاوب بالتليفون كل يوم تنجم تخدم في اجونس ديجيتال ويب كونسيي وتنحكي في الاخر احنا كاجونس ديجيتال سكون بروبوز.
Je suis en train de lire en même temps les commentaires. Je vais نجاوب. Les commentaires, ils concernent essentiellement la programmation, comment être un programmeur, comment les formations nécessaires, les métiers du demain. Juste, je veux faire une petite remarque. Probablement, il y a d'autres métiers les soft skills qui sont des compétences très importantes pour se reconvertir dans le digital ou bien pour travailler dans le digital. وهوني نحب نعطي une petite remarque اللي احنا à l'ANITI, donc à travers le réseau de nos bureaux de l'emploi, on a des conseillers qui sont spécialisés dans la formation des chercheurs d'emploi en matière de soft skills ou les personnes qui sont en train de nous voir, essentiellement les chercheurs d'emploi, ils peuvent contacter directement les BETI pour voir les calendriers et les plannings de ces formations où ils peuvent les soft skills et être coachés donc, par nos conseillers. Oui, effectivement, les soft skills, معناتها احنا كيما قلت لك راهو les diplômes finalement c'est important pour vous, c'est important pour l'accomplissement باش تخلق عندك حاجه في يدك ممتاز. مي في الديجيتال اكثر حاجه نستحقوها هي العقليه، يعني فما دي سوفت سكيلز ودايوغ اليوم الاكثريه اون جوج الحقيقه معناتها نعملوا برشا على الكوتي هذا باش نعرفوا اسكو الكانديدا باهي ولا متوسط، يعني اسكو الكانديدا ينجم يخدم في الديجيتال ولا ما يخدمش. Est-ce qu'il est capable de s'adapter en d'autres sortes? وي خاطر في الاخر راهو في الاخر معناتها ديما نقول هنا في لي فورماسيون كون جو في دي فورماسيون لو ديجيتال سو ني با ان ماراثون، سي بليزيور كورس 200 متر، سي بليزيور سبرينت 200 متر. معناتها خسرت هذيا غدوه تنجم تربح من اوتر كورس وتخرج الاول، بعد غدوه تخسر تعاود ترجع الاخر. دونك سي بليزيور كورس 200 متر. دونك اي واحد اليوم يبدا من زيرو ينجم يدخل في كورس 100 متر ويربحها، يختار سون شومان افيك لو بون مايند سيت، العقليه الصحيحه ولي بون سوفت سكيلز اللي مهمين ياسر. علاش مهمين لي سوفت سكيلز؟ خاطر الوقت في الديجيتال مهم ياسر. باش تكون بيرفورمون في الديجيتال لازمك تكون رابيد على الاخر، لازم تكون افيكاس وتري افيسيون وهذا رياكتيف، وهذه لازمها سوفت سكيلز، ما لازمهاش ديبلوم وما لازمهاش فورماسيون. لازم تكون رابيد وتعرف تبريوريز، تعرف تحط لي تاش نتاعك، تعرف تعمل لي بريوريتي، تعرف تخدم بليزيور دوسي اون باراليل وتسكرهم الكل. على خاطر الديجيتال اون سوليسيتي دو بارتو، عندنا بليزيور شانتيي اون باراليل في برشا حاجات، خاطر فما بليزيور بورت دونتري، السيت ويب، الريفيرونسمون ناتوريل، السوشيال ميديا باللي ريزو نتاعو ديفيرون، لا بارتي ويب كونسي، لا كرياسيون دو كونتوني، لي فيديو، لو ديفلوبمون ايتترا. دونك عندك ان ايفونتاي والا يعني برشا حاجات اجيري اون ميم طون. دونك كي تبدا عندك لي بون سوفت سكيلز تنجم تخدم في الديجيتال بكل اريحيه ومن غير حتى مشكل، حتى من غير ديبلوم. دونك هذه حاجه مهمه. فما دي ميتي اكسيسيبل اون ريكونفيرسيون من غير اكسبيريونس كيف ويب كونسيي. معناتها نقول لكم ويب كونسيي، عندنا 3 ويب كونسيي في الاجونس عمرهم ما خدموا في الديجيتال، دخلوا تعلموا ديريكت ويب كونسيي، يصير لهم فورماسيون على شاك كليون باش يعرف اش معناتها البرودوي هذا، اش معناتها البرودوي هذا، اش معناتها هذا. وبعد 3 40 تلقاه برودكتيف يخدم وعنده شهرين ويخدم بريد ويبدا يقدم شويه تري كورت يتعداو بها، تري كورت. ما تسحقش حتى الفورماسيون معناتها في اورغانيزم تتعمل لك في وسط لاجونس، فهمت؟ C'est bien sûr, ça serait intéressant. C'est intéressant de faire une formation avant de postuler dans des agences, ou elle a faire des stages de pré-formation. Alors, ما تخافوش اللي يحبوا يعملوا reconversion. مثالش راهو on investit un stage de 3 mois على toute une carrière ou toute une reconversion. على خاطر كي تعمل ستاج 3 mois عندك الشهر الاول باش تفهم الشركه وتتعلم، والشهر الثاني والثالث باش توري لي كومبيتونس نتاعك ولي كاباسيتي نتاعك بعد الفورماسيون. دونك تنجم اوتوماتيكمون تدخل تخدم جوست ابخي، معناتها ماكش اوبليجي باش تكون عندك اكسبيريونس. اما لازم نفهموا راهو فيو لي زيكزيجونس نتاع لي ميتيي دو ديجيتال، معناتها ما تنجمش تدخل تخدم تي زيرو وتكون برودكتيف، لازم فما فورماسيون. ومن بعد عندك لوتو فورماسيون، لا كيوريوزيتي، يس لا في اللي تعملها على كونسلتي على الانترنت، لازم ترسوا دي نيوزليتر، تدخل دي فوروم، دي بلوج، باش تشوف شنو الحاجات الجدد. على خاطر كيف ما قلت لكم نسبحوا نرقدوا نقوموا نلقاو برشا حاجات تبدلت. تو عندك فينومين تيك توك لازم نفهموه،
كيفاش نجموا on crée du contenu en ligne, les marques كيفاش ينجموا يprennent la parole, etc. Redou, on va avoir peut-être de l'intelligence artificielle, كيف le chatbot, qui va prendre le relais على الويب conseiller والويب conseiller يولي الميتي نتاعو يتبدل ليجيرمون يولي يعمل حاجه اخرى. دونك فما برشا حاجات تتبدل واحنا ندوا سادابتي. سي سا. دونك قيس فما ما نعرفش انت مازلت باش كامل تحكي على دوتر ميتي او بيان؟ مازال عندي برشا ميتي رابيدمون باش نحكي عليهم رابيدمون باش نجاوب على مروان سالم اللي قال لي الويب كونسيي 2015. انا يا مروان نحكي على تونس راهو في لي اجونس تونيزيان اون با لا بريتونسيون دو كري لي ميتي في العالم، لا نحكي ويب كونسيي في اجونس ديجيتال في تونس. دونك راهو مش في العالم، ما عندناش لا بريتونسيون باش نخلقوا حاجات في العالم، فما برشا عباد فايتينا وان شاء الله نخلقوا نهار اون كري دي شوز ونكونوا الاولانيين في العالم. باش نحكي على نوتر ميتي ديجيتال بلانر. ديجيتال بلانر هذايا انسان عنده اكسبيريونس، لازم اكسبيريونس encore une fois. يخمم لي استراتيجي دي مارك ويكري دي باركور كليون. دونك هذايا ميتي الحقيقه لازم اكسبيريونس 4-5 سنين، ولازم تعدي عمل سي ام، عمل سوشيال ميديا مانجر، عمل ترافيك مانجر، وعنده افكار باش يخلق دي باركور كليون قويين فيهم دي اكسبيريونس ويوزر اكسبيرينس باهيه افيك دو لا كرياسيون دو كونتوني. عندنا ترافيك مانجر. ترافيك مانجر هذايا الميتي نتاعو سي drainer du trafic vers la marque, que ce soit les médias payants, l'achat d'espace, يعني يشري بوب على فيسبوك، على لينكد ان، على تويتر، على جوجل، والا générer du trafic avec le suivi على الريفيرونسمون ناتوريل. مش يعمل ريفيرونسمون ناتوريل، يعمل سويفي، والسويفي نتاع les statistiques نتاع les sites web ou les principaux réseaux sociaux de la marque. عندنا ان ميتي جديد موجود اليوم عند des opérateurs téléphoniques اللي هو veilleur اي ريبوتاسيون. شنو هو الفيور اي ريبوتاسيون؟ الخدمه نتاعو سي uniquement faire de la veille à travers un logiciel spécialisé dans la veille. Donc هو خدمته سي paramétrer ce logiciel et lui ajouter les mots clés les plus importants, les plus pertinents باش يعرف en temps réel شنو قاعد يتقال على المارك هذيك ولا les concurrents de la marque هذيك. دونك هذايا ميتي دو فيور، سي ان ميتي جديد في تونس، مش في العالم يا مروان، نحكي في تونس، اللي باش تصير عليه دوموند بيانتو. دونك هذايا لازم فورماسيون. الفورماسيون تتعمل في دي زورغانيزم دو فورماسيون بريفي والا اون اوتو فورماسيون. عندكم بليزيور بلاتفورم اون ليني كيف اخر واحده مشهوره اوديمي و دوتر زورغانيزم دو فورماسيون في تونس ولاو برشا تبارك الله. تنجموا تلقاو لي زوتر. عندنا بيان سور سكون ابل ان اكونت مانجر اللي هو يجيري لي مارك ويجيري تو لاسبي ديجيتال دي مارك. دونك هو نقولوا احنا الانترفاساج بين لو كليون اي لاجونس. عندنا داتا اناليست، سي ان ميتي دافنير. داتا اناليست الخدمه نتاعو سي اناليزي les chiffres en temps réel, les data qui tournent autour d'une marque en temps réel et les analyser et sortir avec des décisions, des actions. C'est des aides à la décision. Donc اليوم شركات الكل vu qu'il y a une digitalisation كبيره برشا، tous les métiers vont être toutes les entreprises vont être data driven، معناتها dirigées par des chiffres. معناتها اليوم لو ديريجون ماهوش وحده يجي يقول لي انا يظهر لي اللي الحكايه هذه باهيه خلينا نعملوها. ليه؟ ان بون ديريجون اليوم سي ان ديريجون اللي حط en place des outils qui vont lui permettre d'analyser en temps réel les chiffres de l'entreprise, les retours sur expérience de l'entreprise. Ou par rapport à ces chiffres-là, un data analyst باش يخرج له des graphiques, des KPI clés باش ينجم هو ياخذ décision. Donc data analyst c'est un métier d'avenir. واليوم من اقوى لي سالير في عند لي داتا اناليست. دونك عنده كومبيتونس ماتيماتيك، ستاتستيك، بروبابيليتي. دونك هذه لازمها سبيسياليتي مات. Responsable CRM, social CRM. Donc c'est quelqu'un qui est capable de lier donc تعرفوا ايش معناتها CRM Customer Relationship Management و Social Customer Relationship Management. اليوم CRM ولات فيه من بريك، ولات فيه حكايه سوشيال ميديا. اللي يحكي معايا في التليفون ويحكي معايا على ماسنجر ويحكي معايا على واتساب لازم الكل يتصب في لوجيسيال واحد. والريسبونسابل سي ار ام يجيب الداتا هذيا وتولي عنده اون فيزيون، يرى الكليون تاعو 360. معناتها يراه شحكي معاه في التليفون، شحكي معاه في ايميل، شحكي معاه في البوتيك، وشحكي معاه على ماسنجر، شحكي معاه على واتساب، شكتب كومونتير.
دونك هذا ريسبونسابل سي ار ام. كيف سا ميتي اللي اسمه شويه اكسبيريونس، مي تتقرا وتنجم بعد عام تولي تخدم الميتي هذا. فما ميتي اون فوك زاد ديزاينر يو اكس يو اي، يوزر اكسبيرينس يوزر انترفيس. دونك هذايا سورتو اليوزر اكسبيرينس. دونك اذا كانك جرافيست وعندك موهبه في الكرياسيون دانترفاس، تنجم تعمل فورماسيون بور اليوزر اكسبيرينس باش تولي تعمل انترفاس يوزر فريندلي، معناتها الباركور كليون يكون فاسيل سامبل اكسيسيبل. واليوم فما اون فري سبيسياليزاسيون، فما حتى شركات حلت تخدم اليو اكس ديزاين، وفما واحده مشهوره برشا في سوسه، وفما شخص معناتها بالنسبه لي انا قمه كان يخدم معنا في الاجونس، وهو قمه في الافريق، اسمه منجي عيوني، اللي يحب يتعلم معناتها ديزاين تاع اليوزر اكسبيرينس نجم يتبع منجي، يحط منجي عيوني على فيسبوك، ولا الشركه نتاعو هي مون اجنسي. عندنا ان ميتي جديد اون اوروب بدا يطلع اسمه ويب ايفانجيليست. ويب ايفانجيليست سي كوا؟ شنو هو ويب ايفانجيليست؟ ويب ايفانجيليست هذا شخص يخدم برشا مع لي سوفت وير، لي اجونس اللي يبيعوا لي سوفت وير، لي زونتربريز تبيع لي سوفت وير، لي زونتي فيروس، لي لوجيسيال. الخدمه نتاعو شنو هو؟ الخدمه نتاعو سي اتر يبدا على الانترنت، يلوج شكون لي انفلونسور، يكتب دي ارتيكل، يشري دي ارتيكل، يحكي، يليساي دو ميتر السوفت وير نتاعو ولا البرودوي نتاعو كوم سوجي دو ديسكوسيون. يعمل دي ويبينار وينفيتي لي جون باش يحكيو على اللوجيسيال نتاعو، يمشي في لي فوروم يحكي على اللوجيسيال هذاك، يكري هو دو كونتوني يحكي على اللوجيسيال هذاك، يشوف لي انفلونسور يتعامل معاهم باش يحكيو على اللوجيسيال هذاك. الخدمه هذيا ولات مطلوبه ياسر اون اوروب، مطلوبه بصفه خياليه. ويب ايفانجيليست علاش؟ على خاطر سي ان ميتي دانفلونس. دونك اش عندنا لي انفلونسور اللي هما اون دور دي مارك، ماهمش موجودين عند لي مارك، هما لي انفلونسور اللي سون انديبوندون، ولي مارك يمشيو يشريو من عندهم، يقولوا بربي يحكي لي على البرودوي نتاعي، بربي يحكي لي على اللوجيسيال نتاعي، يحكي لي على الكرهبه نتاعي. دونك يمشيو يحكيو مع لي انستغرامور ولا لي فلوغور ويشريو من عندهم. اليوم فما ميتي جديد، لي مارك قالوا اوكي باهي لي انفلونسور، واحنا علاش ما نعملوش الانفلونسور نتاعنا؟ ايزون كريي لو ويب ايفانجيليست. السيد هذا اللي يقول واحنا يعمل لوبينغ على الانترنت باللي زوتي ديجيتو باش العباد تشري والا العباد تحكي على البرودوي نتاعو. عندنا Dans ce même cadre, donc, أنا نحب نسألك actuellement في تونس احنا نشوفوا اللي فما les créateurs de contenu, ils sont en vogue partout dans le monde, et essentiellement في تونس, les Instagrammeurs, les YouTubeurs, les blogueurs, etc. Et même dernièrement, ils sont interpellés حتى برئيس الحكومة شفنا رئيس الحكومة استقبل مجموعة منهم وكل. Donc sûrement حتى avec des petits enfants تلقاه يقول لك أنا نحب je veux créer الشين يوتيوب نتاعي اكسيتيرا. دونك نحسوا انه لو ديجيتال ياسر دخل ناس ما عندهمش حتى سبيسياليتي دون لو ديجيتال، مي اون لو تروف او سان دو ديجيتال. دونك كيفاش نجموا نحكيو عليهم، كيفاش هما يجيو لهذا الدومين دو ديجيتال، كيل سون لور كومبيتونس، هالميتي هذا كيفاش نجم الميتي دو كرياتور دو كونتوني ولا فلوغور هو راهو يبدا ديما الاكثريه نقولوا انا هوبي، يعني غرام، يبدا عبد مغروم ان سوجي. والا ناخذ ان اكزومبل في الدنيا، في الدنيا ديما تلقى في الصحاب، في العباد، في العائله، ديما تلقى ان اكسبير نتاع حاجه. مثلا عندك مشكله انفورماتيك، ديما تلقى ولد عمك، خالك، خوك، صاحبك هو اكسبير في الانفورماتيك، باش تهز تليفون تكلمه ولا تبعث له على مسج تقول له جرب انت تفهمها في الانفورماتيك، احكي لي هذه صارت لي الحكايه دي شنو نعمل. في الكرهب ديما عندك واحد في العائله يفهم في الكرهب ويعرف لي مخ الكل. في لي جو فيديو، في الكذا تلقى ديما كلكان مغروم وعنده اكسبيرتيز. يجي السيد هذا يقول انا عندي اكسبيرتيز، العباد الكل تحكي معايا وتسالني، عندي بوتونسيلمون موهبه، عندي بوتونسيلمون منقول في ان سيغتان سوجي. ينجم يخلق سا شين يوتيوب، يولي فلوغور، يحكي كل يوم على تيماتيك. انا نعرف برشا عباد تخدم، انا نعرف واحد يخدم في بنك وعنده اون شين يوتيوب على تيماتيك مونغا لا علاقه مع البنك. غرام، يعني تقول انت سي لا بنك سي سيريو، مي ما فهمنيش علاش اللي سيريو في البنك وعنده اوبي معناتها عنده غرام اللي هو المونغا وجابانيماسيون ولونيفير دو جابون
ونعرف شكون في الانيتي مغروم زاد بالتيماتيك هذايا، ما نقولش اسمها، تعرف روحها اي بالجابون اكزاكتومون. دونك يمشي يحل بلوج، يحل شين يوتيوب، سا كوت زيرو، ان تليفون بورتابل، ان بوتي تريبي صغير تليفون بورتابل، ويعمل شين يوتيوب ويولي انفلونسور في التيماتيك هذيك. علاش؟ على خاطر يكري دي كونتوني، العباد تحب تستعمل الكونتوني هذاك. دونك اليوم اي واحد ينجم يكون كرياتور دو كونتوني. احنا توا الزوز اون تران دو كري دو كونتوني، اون ني با دي فلوغور مي اون تران دو كري دو كونتوني، وعندنا اون سيغتان اودينس تسمع فينا. هذيك نهار اخر كان نعاودوا نوليو عندنا اون سيغتان ريبيتاسيون، يولي تنجم تخلص من عند يوتيوب، وتنجم لي مارك يلفون ابيل ا توا باش تعدي معلومه على المارك نتاعهم. دونك كرياتور دو كونتوني سي ان فري ميتي. واليوم راهو نعطيكم اكبر فلوغور في العالم يدخل في العام 23 مليون دو دولار. واحد بركه، شخص واحد. والثاني تعرف قداش عمره؟ الاولاني عمره سي جو مي ترومب با 16 ولا 15 يفلوغي دوبي لاج دو 5 واو. وي دونك باش تفهموا سي ان فري ميتي. في فرنسا اللي يعرف بون فما سكويزي، فما نورمان، فما بليزيور معناتها فلوغور يدخلوا بليزيور مليون دورو باغ، وعندهم شركات تخدم وراهم بواد دو برودكسيون وكذا وكذا. يعني سي ان فري ميتي كرياتور دو كونتوني. عندك في الاي كوميرس، في الاي كوميرس اليوم راهو فما دي زوبورتونيتي كبار ياسر في الكليك اند كوليكت. معناتها تشوف لي كارفور، لي فونا، لي جيون، نحكي على لي مونوبري، نحكي عليهم الكل، ماغازان جينيرال، الكلهم يعملوا كليك اند كوليكت. دونك عندهم دي بوزوان دو جون في الاي كوميرس اللي باش يعمل ميزاجور نتاع سيتي كوميرس، اللي باش تلهب لي كوموند وسيفي دي كوموند، اللي باش يعمل الانترفاساج مع ستوك وسيتي كوميرس، اللي باش يعمل ويب كونسيي على السيت، على الشات نتاع السيت، اللي باش تلهب لي ريكلاماسيون. دونك فما بوكو دو ميتي كي فون تورني اوتور دو سا. وانا بيرسونيلمون طلبوني 3 فوا دو دي مارك اللي حكيت عليهم، طلبوني يسالوا فماش دي ريسورس ils veulent recruter. عندك شي دي بيرسون ا recruter. فما لا بارتي بيان سور، فما ريفيرونسور ويب اللي تلهب بالريفيرونسمون ناتوريل. دونك ريفيرونسمون ناتوريل معناتها باش يحسن في الكلاسمون تاع السيت دي مارك على جوجل ولا على لي موتور دو ريشيرش لي بلو كونو في البلاد الفلانيه. دونك ريفيرونسور ويب tu n'as pas besoin باش تكون في فرنسا ولا ايطاليا باش تخدم، نجم من هنا تخدم ريفيرونسور ويب وما تستحقش كومبيتونس. معناتها il faut faire une formation bien évidemment. ريفيرونسور ويب لازمها une certaine expérience، مي تنجم تخدم انت من تونس مع دي سوسيتي برا اون فريلانس ولا مع شركه كسالاري. فما جروث هاكر اللي هو السيد هذايا الميتي نتاعو سي كومون تروفي دي لوفيي دو كروسونس للشركه. دونك خدمته il ne fait que ça. وهذايا فيها موهبه وفيها فيبر انتربرونيال. دونك انت تبدا قاعد تقول انا توا شنو هو الميتي، شنو هو البرودوي جديد نجم نزيدو للشركه، شنو هو الحاجه اللي نجم نبيعها للكليون، شنو هو السيرفيس الجديد نجم نزيدو باش نحسن في الشيفر دافير نتاع الشركه، ولا باش ندخل في دومين جديد، ولا باش نعمل كرواسونس للشركه ونكبر. دونك هذه جروث هاكر سي ان ميتي كي تري دوموندي لبرا، واي واحد اذا كان عنده سيت اسبري انتربرونيال نجم يخدمه. معناتها ماهيش حاجه تستحق برشا كومبيتونس. دونك ما نعرفش كان فما سؤالات ولا فما حاجه احلام. وي فما سؤال يخص لي سيرتيفيكاسيون. عنهم لي سيرتيفيكاسيون qui sont les plus demandées dans le domaine du digital essentiellement في تونس. Alors, chaud. Fama plusieurs organismes de formation. Fama les organismes qui sont agréés par l'État, ou fama ceux qui ne le sont pas. أي واحد اليوم ينجم يعمل دي فورماسيون ماركتينغ ديجيتال ولا يقول اللي هو يعمل دي فورماسيون ماركتينغ ديجيتال وحقه. بعد bien sûr فما une certaine expérience ou expertise ou fama une certification. Donc il faut voir au niveau des formations ce que vous cherchez. تقول أنا راني je cherche une certification. معناتها نحب نمشي نعمل فورماسيون في اورغانيزم سيرتيفي بار ليتا باش يعطيني بعد ان ديبلوم سيرتيفي، والا نعمل فورماسيون باش نعمل فورماسيون اللي انا باش نتعلم ما حشيش بحاجه سيرتيفيونت. دونك ما نجمش نذكر اسامي نتاع دي سونتر دو فورماسيون خاطر انا بيدي عندي ان سونتر دو فورماسيون دونك سي سري با اونيت. مي فما دو كاتيجوري وراهو الزوز يجاوبوا على البزوان
وفما عباد très sérieux qui n'ont pas d'organisme qui ne sont pas agréés par l'État mais ils sont très sérieux وعندهم يقولوا في رواحهم ينجموا وردوا بالكم طبيعه من العباد اللي ما عندهاش اكسبرتيز ولا ما خدمتش في الميتي دونك انا النصيحه اللي نقولها شوفوا العباد اللي تخدم في الميتي فما برشا يخدموا في الميتي دونك عندهم كاباسيتي باش يعملوا فورماسيون بالنسبه للقرايه نقولوا احنا شنو الباركور هذا فما plusieurs universités privées مانيش نذكر اساميهم عندهم دي كورسوس ديجيتو هذوما تلقى فيهم عباد كانت تخدم في ديزاجون ديجيتال ودخلت تقري في لي زونيفرسيتي هذوما وفيهم دي كورسوس ديجيتو يخرجوا لي ميتي دي ديجيتال يخرجوا دي كوميونيتي مانجر يخرجوا دي ديجيتال بلانور دي ريسبونسابل ماركتينغ ديجيتال دونك هذوما تنجموا تشوفوا فما بور لي زوتر يونيفرسيتي تاتيك فما لي اتش سي فما لي اتش سي عندها ان باركور تري انتريسون فما سوب دو كوم ظهر لي اللي في تكنوبول سوب كوم فوالا تكنوبول الغزاله كي ان تري تري بون كورسوس معناتها سامحوني كان ما نعرفش تو لي كورسوس نتاع لي زونيفرسيتي الكل مي فما دو بلوس ان بلوس دو سبيسياليزاسيون في الديجيتال دونك سا بو اتر ان تري بون بوين دو ديبار باش من بعد تخدم في الديجيتال مي هذا نومبيش اللي راهو بالدبلوم هذاك نقولها ونعاود نقولها راهو لو دبلوم ما يجيب شيء وحده. Le diplôme, c'est important, mais ce n'est pas suffisant. Il faut d'autres compétences, il faut oui, des stages. Des stages. Soyez originaux في السي في نتاعكم. راهو سهله باش تعمل la différence. راهو اليوم on a recruté des gens zéro expérience parce qu'on a reçu une demande d'emploi originale. وتحس فيها حاجه تحس اللي السيد عنده عقليه ومايند سيت وعنده دي سوفت سكيلز موجودين. Donc on mise sur les personnes, on mise pas sur les diplômes. يعني احنا اليوم نلوجوا في عباد كابابل d'apprendre وكابابل d'apprendre مره واحده نقول لك ما نعاودلكش ومن بعد كابابل باش تتعلم وحدها. دونك راهو اليوم on mise اكثر على الاشخاص في الديجيتال. انا كون جو في لو ريكروتمون انا نعمل اخر انتروتيان يتعدى معناتها يعمل لونتروتيان الاول يجاوب على كيستيونير ويسالوا ليكيب على حاجات تكنيك مي انا جو باس اون ديرني باش نعرف الشخص نجم يكون عنده دي كومبيتونس وما انا جوست دونك جو بروفيت دو لوكازيون باش نذكر اللي احنا عندنا اون بلاتفورم اسمها لا نيتي تكون اللي فيها دو بلاتفورم لوبن كلاس روم ولي بي ام واللي لي chercheurs d'emploi qui sont inscrits والا حتى عباد qui sont معناها في لوبن كلاس روم vous devez être inscrit في البيتي مي pour les BM تنجم تكون ماكش inscrit وعندنا 3 niveaux par exemple في les BM un niveau de sensibilisation un autre niveau c'est pour donc des personnes qui cherchent des connaissances ils vont suivre des cours IBM وكل عندنا un troisième niveau معناها qui ils auront un badge IBM suite les formations qu'ils peuvent faire ils sont tous gratuites même pour l'open classroom donc il y a beaucoup de formations dans les métiers du digital اللي في الاخر نتاع الفورماسيون ils auront une attestation de fin de cours donc لهنا الناس اللي qui veulent هكا qui ont de la curiosité اللي يحبوا يزيدوا يتعرفوا على les métiers du digital والا يحبوا يزيدوا يفهموا ينجموا يتجهوا لانيتي تكون ويلقاو les plateformes هذوما ينجموا يعاونوهم. Également, il y a aussi donc la plateforme Maharati اللي فيها هي فما une initiation pour les soft skills donc avant de passer les BT ou les formations présentielles ينجموا déjà يتعرفوا شنو هما les soft skills ils passent des exercices et il y a une sorte de conscientisation شنو هما les soft skills donc عندنا 10 soft skills احنا نخدموا عليهم اللي هما sont les plus demandés actuellement sur le marché tunisien. Bon, فما une question اللي جات قيس اللي فما عمر يقول عندي صفحة على اليوتيوب فيها 26,000 مشترك نحب كيفاش نحولها إلى تجارية ويصبح عندي عائد هل هناك تكوين في ذلك؟ باهي الوغ عمر الباج هذيا أول حاجة ساعة بون باش نحكي توا يعني كارت شغل الباج هذيا باش تنجم معناتها تدخل منها فلوس فما زوج حلول يا تبيعها وتبيعها لازم اللي باش يشري الباج معناتها عنده ان انتيري يعني عنده مصلحه باش يشري الباج نتاعك باش يربح وقت باش ما يقعدش يعمل ريكروتمون دو فان على فيسبوك ويقعد يستنى شهر ولا شهرين باش يخلق ال 26000 فان هذوك
ولازم تكون معناتها تيماتيك، يعني الباج نظيفه ما فيهاش دي كومنتير خايبين، ما فيهاش دي زافي خايبين باش تنجم تبيعها. هذا الاولاني. الثاني فما اونتر بارونتيز بزنس موجود على تونس اللي فما دي باج تخدم، مي تخدم في دومين ماهوش ياسر عندها فما في السياسه، فما في الانفلونس، فما برشا امور قاعده تصير على فيسبوك. دونك فما برشا عباد عندها دي باج وتبيع باش تعدي المعلومه الفلانيه ولا تسيبورتي الشخص الفلاني ولا الشخص الفلاني اللي انا شخصيا مانيش مغروم بها الفاسون هذه دو فيغ، مي موجوده. دونك عمر الباج فيسبوك نتاعك باش تدخل منها فلوس راهو تنجم تبيعها. اذا كان عبد شخص يلوج على باج وموجودين فما شركات تلوج على الباج، ما تحبش تقعد تريكروتي دي فان باش تشوف الباج نتاعك نظيفه مش نظيفه، اش فيها، اسكو فيها ريكروتمون فان نظيف ولا مش نظيف، تنجم تشتريها. والا تحاول انت تخلق بزنس معناتها مربوط بان تيماتيك، والباج نتاعك والباج فان هذيك تعاون البزنس نتاعك. اما وحدها الباج فيسبوك باش تدخل لك فلوس، فما كاين لي دو ميثود هذوك اللي حكيت لك عليهم. باغ كونتخ على يوتيوب كان انت تولي كرياتور دو كونتوني على يوتيوب وتخدم في الماركتينغ دانفلونس، معناتها تصور دي فيديو وتولي عندك دي فيو، نجم تخلص شويه من عند يوتيوب، شويه شوفوا معناتها شويه، راهو في تونس ما يخلصوش برشا خاطر ما فماش برشا انونسور يعملوا بيب على يوتيوب. مي او ميم طون تنجم لي مارك كي تولي انفلونسور ينجموا يتعاملوا معاك ويخدموا معاك ويخلصوك باش تعمل بيب على لي برودوي تاعك. Ben, femme a une autre question. Comment faire, donc Khadija Khalil, comment faire pour développer certains business en ligne alors que le paiement en ligne n'est pas développé en Tunisie, alors que ça devient de plus en plus essentiel. Alors Donc وهذه مشكلة كبيرة عرفت لي خديجة قليل، اختي الغالية خديجة قليل. اول حاجة البيمون ليني ما تقوليش ماهوش ديفلوبي اون تونيزي، غلط. البيمون ليني ديفلوبي ويخدم وتري سيكوريزي، وسيكوريزي اكثر من الخارج. نقولها لكم العباد الكل اللي ما تعرفش، البيمون ليني في تونس سيكوريزي اكثر من البيمون في فرنسا وان اوروب. علاش؟ اول حاجه الدينار التونسي ماهوش ديفيز، دونك البيراتاج باش يصير، كان باش يصير بيراتاج باش يصير على تونس، وكان صار على تونس السيد اللي عمل بيراتاج باش يتشد. دونك براتيكمون فما بريسك ما فماش زيرو ريسك، مي فما اقل ريسك، ونهار اللي فما بيراتاج باش يتشد، خاطر في تونس كل شيء كونترولي، وحاجه دي هي لا برشا. دونك موجود البيمون لين، سوف كو احنا في الكومبورتمون تاع توانسه عندنا ان كومبورتمون اي كوميرس هيبريد. اش معناتها هيبريد؟ معناتها مانيش كيف في الاوروب نشريو اون ليني ما نخلصوا على ليفريزون اكثر. باهي تقول لي شنو هو كيسكون بو ديفلوبي كوم بيزنس اون ليني؟ اون بو تو ديفلوبي تو. تنجم كي تحب تبيع الخبز اون ليني تنجم تبيع الخبز اون ليني، راه تعمل كرهبه صغيره اون فواتور وتولي انت بولونجري اون ليني، تعمل باج فيسبوك نتاعك، تعمل بوتيك على فيسبوك ولا على انستغرام. كان انت عندك ان هوبي تعمل دي كوليي، تعمل دي بيجو، تعمل دي باتيسري في الدار، كوليكسيون تاع تنابر، كوليكسيون تاع تابوات تحب تبيعهم، جدي نابورت كوا، اي حاجه ترى فيها ان بوزوان في المارشي تنجم تبيعها اون لين وما تستحقش سيت اي كوميرس باش تبيعها. وشفنا اليوم قبل الاي كوميرس ما يكسبلوزي، شفنا اللي الاي كوميرس غيرمون كومونسي اف كوميرس، فيسبوك كوميرس في تونس. معناتها عباد تبيع، تعمل دي باج فان ولا دي جروب وتبيع على ماسنجر وبيمون على ليفريزون وخدمه ويخدموا تبارك الله وعملوا بزنس وبيعوا اون ليني. فما عباد تبيع يعملوا دي ديبو فونت، فما عباد يبيعوا صبابط حوايج، يعملوا امبورتاسيون ويبيعوا، يصنعوا وحدهم يبيعوا. فما برشا دي برودوي ارتيزانو معناتها يتباعوا اون ليني على فيسبوك. دونك اليوم غدوه العشيه تنجم اذا كان عندك حاجه تصنع فيها والا حاجه تعملها تتباع، نجم تخلق البوتيك فيسبوك نتاعك وحدك بلاش، تحط السوم نتاعك وتبيع على ماسنجر وتعمل ليفريزون وحدك، ولا تعمل ليفريزون مع برشا شركات توا ما نحبش نسميهم خاطرهم برشا معناتها باش نعمل لهم بيب، نخاف لا ننسى واحده منهم، مي فما برشا يعملوا لك ليفريزون معناتها تخلص والعباد تخلص ليفريزون. دونك هاني عطيتك حتى جاتو، تعمل دي جاتو، تعمل دي كوب كيك، تعمل دي جاتو دانيفرسير، تعمل بقلاوه، ما نعرفش انا خبز الهواء هكا كلي بالبسكويت، كل شيء يتباع، كل شيء يتباع اليوم، كل شيء يتباع، كل شيء يتباع. اذا كان عندك ان بون سيرفيس ومتاكده من روحك باش تعطي سيرفيس باهي تنجم تبيعه على باج فيسبوك نتاعك.
علاش كان جاوبت خديجه. Sané, il y aura d'autres commentaires. Donc, la question que je vous pose, Kais, quelles sont les opportunités actuellement sur le marché? Quels sont les métiers les plus demandés في تونس? Donc, كيفاش انت التصويره اللي تعطيه لنا essentiellement على المارشي tunisien في حين قبيله ديجا انت حكيت شويه على الانترناسيونال. Les agences tunisiennes, les agences digitales, ils ont un besoin immédiat de community manager, de web conseiller et de motion designer et de graphiste. Et donc, immédiatement, موجودين عند les agences digitales. Chez les annonceurs, les marques en général ou les sociétés, femme a des besoins de community manager, femme a des besoins de digital brand manager, responsable marketing digital. مطلوب ياسر en ce moment chez les annonceurs ou les clients. Ou femme les responsables e-commerce ou les métiers qui tournent autour du e-commerce. يعني كل واحد ويب ماستر pour le site e-commerce, responsable vente ou responsable commande e-commerce, web conseiller e-commerce. Et donc كلهم c'est des postes مطلوبين immédiatement في تونس وعندهم demande كبيره برشا. هذوما في العالم لي ميتي هذوما مطلوبين. وفما كيما قلت لكم لي ميتي جدد اللي طالعين اللي هما ويب ايفانجيليست, هما الداتا ساينتست, لي ريداكتور ويب زاد في تونس مطلوبين برشا. نسيتها لي ريداكتور ويب. معناتها اليوم يجي ان كليون يقول لك انا عندي مشكله نتاع ريداكسيون تاع الكونتوني نتاعي, نحب نعمل كاتالوج, نحب نعمل سيت ويب, نحب شكون يمو كري لو كونتوني للسيت ويب نتاعي. Donc quelqu'un qui sait écrire en arabe ou qui sait écrire en français, qui maîtrise, ou a des compétences référencement naturel صغار باش يعرف يكتب للويب ولا يعرف يكتب للبرينت. دونك مطلوبه ريداكتور ويب. هذايا سي ان ميتي كي تري تري دوموندي. دونك انت اذا كانك ليتيرير وعندك دي كومبيتونس ان اكريتور راهو تنجم تكون ريداكتور ويب دي جور او لوندمان. فهمت؟ في العالم دونك داتا ساينتست ولا داتا اناليست, جروث هيكر, جيم ديزاينر, ويب ايفانجيليست. هذوما دي ميتي طالعين en Europe في العالم. aux États-Unis c'est déjà le cas, les web évangélistes موجودين pratiquement في tous les sociétés de production de jeux vidéo, les sociétés de software الكل عندهم ويب ايفانجيليست معناتها خاطر c'est stratégique comme poste, c'est un poste d'influence معناتها en ligne. ومن بعد بالمشيره الاخرى tous les métiers de création de contenu. donc اي واحد يحب يولي créateur de contenu ينجم يعمل ان كونت انستغرام ويحكي على الاوبي نتاعو ولا الغرام نتاعو, يعمل دي كونتوني او كوتيديان. راه تنجم تحكي على كل شيء, حتى ستيلو, حتى لي ستيلو تنجم تعمل عليهم كونتوني. راه الماتيريال انفورماتيك, السبور توانسه مغرومين بالسبور. اي واحد ينجم يحكي على السبور, على الهاند, على الفوت, على الباسكيت, على الفولي, على اي واحد ينجم يكون غدوه كرياتور دو كونتوني. المهم مغروم. فوالا. Oui, femme, une question, j'ai Kais Lachal, est-ce que vous sentez qu'il y a une veille stratégique par rapport aux métiers et services menacés par l'extinction pour notre futur? C'est la première question. La deuxième, la contrainte fondamentale, c'est le système financier. Un petit exemple, on a du mal à recevoir les paiements et Airbnb. Merci pour la qualité, cher Kais. Alors, خويا قيس لاشعل, معناتها خويا قيس لاشعل خويا من اللي احنا معناتها صغار يعني قرينا مع بعضنا وتسيتيرا. مرحبا بك قيس على الويبينير, سافي بليزير. ليه خويا قيس؟ الوغ بالطبيعه فما دي ميتيي qui sont potentiellement en danger. اش معناتها؟ ils sont amenés à disparaître ولا être remplacés par la machine ولا remplacés par l'intelligence artificielle. مي هذه الفكره الاولى اللي تجينا معناتها نقولوا احنا معناتها كيف حكيت على الويب كونسيي. الويب كونسيي اللي هو يجاوب على العباد كي جي الشات بوت. يعني تعرف ايش معناتها تشات بوت؟ تشات بوت سي الماسنجر روبو ماسنجر يجاوب اوتوماتيكمون على اي سؤال. قلنا ما عادش فما ويب كونسيي لانه en fait ديما on a besoin de l'homme. donc ديما باش تلقى ان ميكس بين لا ماشين اي لوم. هذه حاجه. والا فما دي ميتيي qui sont amenés à évoluer, à se digitaliser. إذا كان غدوة فما عبد dans un poste اللي نقولوا احنا جابوا ان لوجيسيل واللوجيسيل هذا ولا باش يخدم خدمته. يقول القائل معناتها انا باش معناتها ما عادش نخدم شنو باش نعمل؟
لا لازم هو يخمم ويسو ريكونفيرتي باش يكون كومبليمونتير للماشين. على خاطر نقولها ونعاود نقولها راهو لو ماشين ne va jamais remplacer l'homme. L'homme sera toujours là, il faut juste redéfinir sa place. معناتها on doit لازمنا نخمو اللي les métiers d'avenir sont des métiers de réflexion. باش نستعملوا السيرفو نتاع l'être humain على قاعده وباش نعطيو لي تاش redondantes اللي يتعاودوا باش نعطيوها للماكينه. Effectivement. مي احنا باش نقعدوا نخمو. Et on doit être toujours créateur. Voilà, on doit être créateur, créatif et réfléchir. Donc, Khaïs, femme a des métiers qui ne vont pas disparaître, femme a des métiers qui vont devoir évoluer et s'adapter à la nouvelle contrainte. Quand tu as des exemples des métiers trafo, là, ils vont disparaître, je vais comment ça va évoluer. Quand Khaïs يسمع فيا اعطيني un exemple de métier تقول لك شنو l'évolution تاعو ولا من ماشي. انا نقول قايل un médecin فما عباد اليوم اوتو ميديكاسيون يدخل اون ليني يرقى الدواء اون ليني يمشي واحد يمشي الدواء ويتصرف. Le médecin ne va pas pour autant disparaître. Le médecin ولا يعمل كونسلتاسيون اون ليني دونك تولي تلقاه اون ليني ما عادش يخليك وحدك اون ليني يعطيك كونسلتاسيون اون ليني وتاخذ لي ميديكامون وتخلصوا اون ليني اتسيتيرا. موجود هذايا معناتها في تونس ديجا موجوده على med.tn كيف لينا. Voilà, donc chaque métier doit évoluer. La deuxième question, la contrainte fondamentale, c'est le système financier. Un petit exemple, on a du mal à recevoir des paiements. واضح. هذه قيس راهو فيها حل. عندك لا كارت تكنولوجيك. بون يقول القايل لا كارت تكنولوجيك فيها دي كونترانت ساعه الكارت ما تخدمش مي راهو فما عباد تكري ديارها على اير بي ان بي وتعمل كونت باي بال بالكارت تكنولوجيك و elle reçoit du paiement. Ou elle reçoit un paiement. Bon, le paiement, il est sur PayPal. Je me suis Tunis. Donc, ça, c'est la Banque centrale ou malheureusement, la législation est un peu rigide. علاش على خاطر on veut protéger les réserves en devises تاع تونس دونك ما نجموش نحلوا كل شيء مازلنا malheureusement معناتها on est une économie un peu fragile donc وقيس honnêtement خلينا نكونوا واضحين راهو le fait de pas pouvoir payer avec une carte bancaire والا être payé ديما فما حلول قيس ديما فما حلول. دونك تنجم تعمل ان كونت باي بال تشوف امور كي ريسبكت لا لوا وتشوف صحابك وتسيتيرا وتلقى الحل. اما راهو تنجم تخدم في الديجيتال من غير ما اون كارت اون دوفيز ومن غير كارت تكنولوجيك تنجم تخدم في الديجيتال وتنجم تخدم على البر نجم نعملوا فيرمون على كونت بانكير دون فاسون اوفيسيل اتسيتيرا. Maintenant, oui, pour être payé à la Airbnb ou pour payer, bien sûr, il y a des contraintes parce que notre dinar tunisien n'est pas une devise. Donc oui, ça c'est au niveau de la législation. Je pense que ça va bouger. Ça ne va pas durer. Tôt ou tard, je vais le PayPal في تونس. Où je pense que les négociations sont en cours avec la Banque centrale ou avec la Poste tunisienne. Ok. Donc, une autre question, Khaïs, qui est Semi Ben Mohamed. Oui. Donc, malheureusement, en Tunisie, les chefs d'entreprise ne sont pas conscients de l'importance de la réputation. Comment faire pour les impliquer et les convaincre de l'importance du digital? Alors, Fama Semi Ben Mohamed c'est un ami d'enfance. Salam Ali. Semi Ben Mohamed est un exemple parfait de la réussite des Tunisiens. Je ne sais pas si c'est mais il est un grand responsable de Peugeot France et il est في المغرب. وبدا معناتها ماهوش في الديجيتال وتبارك الله توا يميتريز لو ديجيتال وتعلم وحده يجير لا كاليتي دونك يعرف معناتها اي ريبوتاسيون على خاطر هو في الاخر يجير لا كاليتي نتاع الكراهب نتاع بيجو مي يعرف اي ريبوتاسيون نتاع بيجو تنجم ما تخليش العبيد تشري الكهرباء اللي هو خرجها بارفيت ما تنجمش تفهم لابورتونس نتاع الديجيتال. دونك la sensibilisation des chefs d'entreprise sont de deux façons. Soit واحد يفهم l'importance ويتعلم ويعرف l'importance تاع الاي ريبيتاسيون ولا ياكل ضربه. معناتها ياكل ضربه معناتها صارت له كارثه صارت له ان باد بوز صار له باد بوز في الشركه نتاعو ولا صارت له حاجه خلات ليماج تاع الشركه نتاعو تمست والا صار له امباكت على البزنس. دونك اون جينيرال فما دو فاسون يا هو وحده il est digital dans sa tête ويفهم où il a été bien conseillé. Le conseil ici de deux façons. انت والعبد اللي عندك en face de toi. Soit تخوفوا قولوا رد بالك راهو شنو صار للماركه هذيك راهو صار للماركه هذيك ونجم يصير لك اللي كنتي غدوه
والا هو بيدو il est dans le digital ويعرف l'importance نتاع السمعه نتاع الريبيوتاسيون. على خاطر لو بوفوار اكبر حاجه اليوم، اقوى بوفوار اليوم هو لو بوفوار دو ريكومونداسيون. سو ني با لا بوب، سو ني بلو لا بوب. ما عادش البوب هي المهمه باش تبيع. المهم اليوم سي لو بوفوار دو ريكومونداسيون. قداش عندك عباد كابابل دو ريكوموندي تا مارك. هو بطريقه اخرى قايس نفهموه اللي الانسان ديجيتال بطبعه. دونك الانسان ديجيتال بطبعه. هكا. فوالا قيس دونك احنا وصلنا براتيكمون في الاخر بالكل. جي اونفي اذا كان انت تو انونس لا سوربريز دونك اللي محضرها على فا. هي بون سي با كيلكو شوز سي اون بتيت سوربريز كمان معناها. احنا كاجونس رانا اون ريكروت immédiatement. نعاودها immédiatement. On recrute 2 web conseillers. اش معناتها 2 conseillers؟ يعني اذا كان عندك دي كومبيتونس à l'écrit بالفرنسي بالعربي وباللونجاج اس ام اس، وعندك كونت فيسبوك تستعمل فيسبوك تستعمل ماسنجر، وعندك دو لومباتي معناتها انت شخصيا انسان بالك واسع وصحابك ديما يسالوك وديما تكونسيي صحابك واللي يحب يشكي يجي يشكي لك اللي كنت مستانس. راهو غدوه اون ريكروت 2 بيرسون. نجموا تبعثوا فوتر سي في، وتحبوا ما تبعثوش سي في ابعثوا لي، احكيوا لي، اكتبوا لي ان بتي باراغراف، احكيوا لي علاش تراو رواحكم تنجموا تخدموا ويب كونسيي. وجو مونجاج ا ne pas regarder les diplômes. Ah ouais, je m'engage en live. Je ne regarderai pas vos diplômes. حطوا لي ان سي في بغير لي ديبلوم، ولا حطوا لي انتوما علاش تراو رواحكم تنجموا تكونوا دي ويب كونسيي. دونك يعملوا لك اون ليتر دو موتيفاسيون. ما تعملوش كوبي كولي يا مان على Ah oui, bien sûr. خاطر راني نشوف فيها مالوغوزمون رانا اون ريسوا انورميمون دو كانديداتور، مي راهو كلهم يشبهوا لبعضهم، راهو في الاخر نوليو حافظينهم لي تيكست. لازمها تكون بيرسوناليزي. سي ايفيدون سا. جو بريفير اون بريفير ان بيتي باراغراف فيه ان ايفور بيرسونيل عدى عليه 4 ساعات qu'une grande lettre de motivation copier-coller pour faire bien. Effectivement. Donc, on recrute Zeda deux community managers. عندهم minimum expérience A. Ok. On recrute un community manager en stage de pré-embauche. 3 mois de stage indemnisé. Est-ce qu'on coule le montant d'indemnisation? اللي يساعدك. 300 dinars par mois d'indemnité de transport. Ok. Ok. Le maximum du stage, c'est 3 mois. Au bout de 3 mois, donc soit vous êtes recruté, soit ça n'a pas marché. Ben, on recrute un graphiste senior. On recrute un motion designer avec une expérience de 2 ans minimum. Motion design, maintenant, les vidéos, les animations vidéo, etc. Ok. Ok. Et on recrute un traffic manager. Un traffic manager, il y a achat d'espace, il y a achat de pub Facebook, LinkedIn, Google AdWords, etc. Ok. Et donc, le collecte نجموا تبعتوا vos CV على recrutement. Je vais l'écrire en recrutement@design.com. Donc, je l'ai écrit en commentaire. Il y a le lien sur notre site, donc www.emploi.net.tn. Normalement, باش تلقاو زاد le lien اللي يهزكم sur notre site هوني في les commentaires في الاخر بالكل. حطيت en commentaire le site web, l'email et la page Facebook interne. يعطيك الصحة قيس. Merci pour l'invitation. Merci معناها d'avoir accepté باش تكون معنا pour ces informations très pertinentes et très riches. إن شاء الله تكون فما un autre webinaire ou une autre rencontre معاك انت concernant le digital. Sûrement il y a plein de sujets اللي نجموا نتعرضوا لهم ونجموا نحكيوا فيهم avec des personnes qui sont à la recherche d'emploi et qui concernent le digital. زيد نحيي الناس الكل اللي تابعونا دونك durant ce webinaire. اذا كان باش يكون فما d'autres commentaires نورمالمون نحن عندنا شكون باش يقعد يجاوب فيهم دونك من بعد مرحبا بهم الناس الكل. خلي لك دونك كلمه الختام اذا كان vous avez envie de dire quelque chose. Anna, je voudrais faire un grand big up l'équipe Aniti et j'ai eu le plaisir d'accompagner مانيش باش نسميهم مي يعرفوا رواحهم. قعدنا مع بعضنا بريسك شهرين نعمل في دي فورماسيون اللي بالحق معناتها ils ont transformé l'Aniti هما و toutes les équipes de l'Aniti على خاطر toutes les équipes de l'Aniti تبعوهم وكانوا ريسبتيف للميساج نتاعهم والفونكسيونمون نتاعهم الجديد ديجيتال. و
الحقيقه عمري ما كنت انا بالنسبه لي انا لانيتي عندي كانت عليها ايماج ان بو هكا بوسيغوز وقديمه وتبارك الله توا on se retrouve على زوم à faire un webinaire ou à parler des métiers du digital et à avoir la page Facebook avec des posts, avoir de l'audience en ligne en direct. Donc, تبارك الله برافو يعطيكم الصحة. وبالنسبة للعباد اللي تتبع في لانيتي le digital c'est une opportunité ما تخافوش حتى كان ما تخطفش من الاول راهو دوام ينقب رخام donc allez-y jusqu'au bout ne lâchez rien bon courage à tous وميرسي اللي تفرجتوا فينا وتفرجتوا في لانيتي وان شاء الله à bientôt pour une autre session فيها une autre thématique à digital ou autre. يعطيك الصحة قيس. donc merci à vous. انا عندي une thématique ليكم كان تحب. les opportunités d'emploi en Afrique. اوكي. خاطر كلهم يحبوا يمشيوا لالمانيا وفرنسا. راهو يا جماعه احنا عندنا لا شانس ديتر كوت ديفوار في السنغال. راهو يا جماعه رانا التوانسه on est très compétent ومطلوبين برشا في لي بيي هذوما وراهو تنجموا تعملوا كارير هايله في لي بيي هذوما. دونك نجموا تيماتيك لو ديجيتال اون افريك ولا ترافايي اون افريك. يعطيك الصحة. دونك قيس ان شاء الله on organisera ce webinaire là. donc avec plaisir. انا وقتها نجي وراكم نحب نبارتيسيبي. Oui, donc on fera le planning pour le faire. Donc يعطيكم الصحة الناس الكل. ان شاء الله نتقابلوا dans un autre webinaire ولا dans un autre live. احنا موجودين معاكم في les réseaux sociaux et à travers les BT نتاعنا في كلمة رب الجمهورية. إلى اللقاء. باي باي. Merci, à très bientôt. Ciao.